اللهم صل على محمد وال محمد. عليكم السلام ورحمة الله. اهلا هلا مرحبا. السلام عليكم حجي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حجي، هالحسينيه شو اسمها اول مرة؟ هاي الحسينية سميتها باسم رقيه بنت الامام الحسين عليه السلام. عليه السلام. أي. زين، بالاصل شنو يعني كان هذا المكان؟ كان بيتنا، هذا بيتنا، بيت حج محمد الله يرحمه. الله يرحمه. بيت كبير. اي. اي، كان تقريبا هو 800 متر هذا البيت. ما شاء الله. اي، بعد قسمناها كل من حصته صار. ها، كل من حصت. أي. يعني حصتك سوت بها هاي الحسينية. انا سويتها بها حسينيه هذه. اي. إيه، باسم رقيه. باسم رقيه، سلامة. زين، يعني مناسبات وايد تقيم بها مجالس حسينيه وايد. نعم، مجالس، حتى مجالس نسائية همات بها اكو. ها. إيه، افراح تصير بها مثلاً. افراح. إيه. السلام عليكم. يا الله ابو حسن. ايه، نرجع. ايه. يعني هاي تقيمون بها مجالس حتى نسائية، مجالس؟ مجالس نسائية يصير مثلا، بس واحد يصير عنده مثلا فاتحة فرشي همات يجون هنا يمنا. ايه. مفتوحة ربعنا كلها. ربعنا. ايه. إيه، للولاية. إيه، انت للولاية. مخليها للثواب وللهاي. للثواب، يا اهل الجهة هي مفتوحة الباب. ما ايه. الله يستر عليك حجي ايه. ويوفقك ان شاء الله لخدمة الحسين. يعني بثواب ان شاء محمد بثواب. ان شاء الله. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة. أبا عبد الله تعلم هي الحقيقة هذه سيدي. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي كفتها ثجيلة. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي كفتها ثجيلة. وغدا يبدو لنا سدا منيعا، هذه آراؤنا فيه جميعا. والذنوب هواي كفتها ثجيلة. احنا غير حسين ما عندنا، غير حسين ما، والذنوب هواي كف. الله يبارك بعمره يجاوب. احنا غير حسين ما، والذنوب هواي وغدا يبدو، وغدا يبدو لنا سدا منيعا، هذه آراؤنا فيه جميعا. والذنوب هواي، والذنوب هواي كفت. احنا غير هنا يا هل كثرة ذنوبك هنا.